صباح الخير guys. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، ومين معي اليوم بالفيديو؟ انا. كيفكم اليوم يا جماعة؟ الكل تمام؟ كل اموره بخير؟ ان شاء الله نهاركم سعيد. ابي مجبور شيء على الفيديو؟ اذا مجبور غموز. لا لا ماني مجبور، لا. okay. إيه، ماني مجبور. صرنا نشرح لكم فكرة فيديو اليوم. مثل ما شفتوا بالعنوان، الفيديو رح يكون انه رح نختار بين ورقتين. رح نختار بين ورقتين، رح يكون عندنا خيارين نعملهم ونشوف شو رح يطلع لنا، ولازم نعمل الخيار اللي رح يطلع لنا على الورقة. so هلا اول جولة، شو رح تكون اول جولة؟ اول جولة هو الفطور. Yeah. الفطور رح يكون اما ساوي لها انا لتالا اليوم الفطور بالبيت، او بنطلع بنفطر برا. اكيد رح فطرها فول. انا بدي اكل بالبيت. انا بدي افطر برا مشان بدي ما آكل اشتغل بالبيت. بالبيت، لانه انا بده يطلع كل الشغل من ظهري. المهم فرح تعطينا عبير، هي رح تعطينا الوراق شو الاختيار اللي بدنا نختاره. مين بده يسحب، انت ولا انا؟ حجرة ورقة مقص. حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص. يلا حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص. انا راح اسحب. فزت علي يا فييز، انا فايز. فييز. اعطينا الوراق مدامتي حبيبة العمر. انت بدك أنا تسحب. بدي أختار. لا انا بعمل لك هيك، غمض عيونك عشان ما ليش نشوف. مبينين ما مطويين؟ يعني anyways، okay، so هون في ورقتين، وحدة فطور برا ووحدة فطور بالبيت، لنشوف شو رح يطلع. okay، يا رب بالبيت، يا رب بالبيت. يا رب يا رب فطور برا. فطور في المطعم guys، رايحين على المطعم لانه رح يطلع كل الشغل من ظهري. انا رح ساوي لها الاكل اللي كانت بتحبها تالا، بس هلا بنروح بناكل فول على البار المتهني كمان. يلا تفضلوا. ابي نزل يطلع السيارة ويحضرها، فقلت بما انه رح يبهدلني لاني رح اتاخر، فخلص على الحالة رح اتبهدل، خليني اعمل لكم outfit check. ابي ممكن افهم ليه اخذت لي سيارتي؟ والله حبيبتي لانه انا ربحت الشرط انه الفطور برا. okay، so رايحين بسيارتي على المطعم. عالدم عالدم سوا. علشان تبقى في حالك وفي حالي تسلني. okay وصلنا لعند المطعم. احزروا على اي مطعم اجينا. hi guys، نحن وصلنا على المطعم. المطعم كان من اختياري انا، هو مطعم الشامي. مطعم. مو المطرب الشامي، اسمه المطعم الشامي. شيء بيتعلق بالشامي بحبه. انا جاي افطر عند الشامي اليوم. الشامي. تفضلوا على المطعم على الفطور. يلا روح. تفضلوا. so بما انه المطعم اسمه الشامي، so obviously هو مطعم سوري وبيعمل فطور كتير طيب. نحن طول نيجي بنفطر هون، فتعالوا اورجيكم شوي المطعم كيف فيه اشياء كتير حلوه. بس عنا هون هذا اسم المحل، هو هيك كثير شكله حلو. Damascus jasmine، ياسمين الشام. هون عنا شوارع كأنه هي باب توما أبي، صح؟ I think الأميرية باب، ليك صح مكتوب فوق Old Damascus، دمشق القديمة. Oh my god، هون زهرة دمشق، وهون obviously فيروز. أبي شو بدك تفطر؟ اول شغله بدنا فتة بسمنه. أنا بدي فتة بفقسة. ووحده فتة بفقسه وواحد فول. okay okay guys، أبي بده يطلب. Please, can you get me one fried buns with lemon? Full with lemon. Yes, please. You want medium, yeah? Yeah, medium. And one فتة شامية. فتة شامية. And شو كمان؟ Both of them medium. Okay. And something else? Cheese sambusa, please. With the Thank you so much. Thank you. This for you or for me? I think for me. Yeah, take it. Thank you. Thank you so much. يا جماعة. أب علي إنجليزي. أب علي إنجليزي، ما بحكي غير عربي وإنجليزي. في شغلة بمطعم الشامي هون، الأكل عندهم بتحس حالك قاعد بالإيمرية. ايه تماما. يعني كأنه مثل هذا قاعد المطعم اللي حد بالإيمرية. النوفرة، شو بالضبط، اسمه؟ المطعم اللي جنب النوفرة اسمه أو مطعم هداك النوفرة. اللي ورا شوي اللي ببيع خبز سخن. وانا عجبتني الفكرة تبع التصوير، وقالت لي عشان اذا عجبتك، ما عجبتك غموز، فمشان هيك انا ما راح اغمز، ما راح اغمز انا. شوفوا جابوا لنا قهوة عربية وشو اسمها هي، وربات. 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 حموية. ضيافة. ضيافة. بس ما رح ناكل قبل الاكل. Okay guys، اجى الاكل، بحطوا لنا اياه هيك على عربايه. هلا الصبية بدها تحط لنا الزيت على الفته. اوه سمنه. Wow. Okay، so هذا الفول، هاي الفتة بزيت او فقسة بنقلها، هاي الفتة بسمنة، سمبوسك cheese، هاي الخضرة معه. Yum. Okay، انا على طول لازم اول شي بلش بالسمبوسك cheese، وين ما رحت بطلب سمبوسك cheese. Yum. وين ابي؟ يا جماعة ما Yum. بتصدقوا، ما بتصدقوا كأني قاعد بنص الإيمرية. والله شيء شيء very nice، شيء على عيني. سمبوسك اطيب. الفتة بفقسة، بفقسة مو امي؟ ايه. فقسة. بالزيت او بالفقسة. شو طيبة. نعم. Okay guys، هلا خلصنا فطور وصرنا برا، هلا الجولة الثانية، فعم عيسى رح يجيب اوراق من السيارة لنشوف شو رح يطلع لنا. Okay، so الخيارات رح تكون انه يا اما بدنا نروح على ال city، يعني على قلب المدينة، يا اما بدنا نروح على المول يلي بالمنطقة اللي نحن ساكنين فيها. طبعا انا ما بدي اروح على المول اكيد، أنا بدي أروح ال city. على المول. انا بدي اروح على ال city. انا بدي اروح على المول. نشوف مين بده يربح هلا. يلا، حجرة ورقة مقص، مين بده يسحب؟ Okay. حجرة ورقة مقص، انا ربحت، انا اللي راح اسحب. حاس حالي اليوم راح اربح. اعطينا ورقة اذا لازم المول، بتريدي. لازم المول. هي وحدة من الوراق. على نروح على المول. روح على ال city. اللي هي خسرت اليوم انا. 1-0. 1-1، هذاك واحد. 1-0. لا، اول واحد انا إيه. ربحته وهذا الثاني انت Okay. ربحتيه. تمام. يلا. كنا بدنا نروح بالسيارة، قام رجعنا قلنا خلينا نروح بالقطار، بنورجيكم كيف القطار عنا وكيف الطريق وكذا أحلى من السيارة. ف let's go. هلا وصلنا على ال station، فهون بندفع للقطار. Okay، so هيك شكل ال station. هلا بس نحن بدنا نروح على الجهة الثانية لأنه القطار تبعنا من هنيك، so let's go. هلا رايحين على الجهة الثانية عشان نروح على القطار اللي بيروح على ال city. ناطرين لحتى يوقف. هي تالا طالعة بالقطار. هلا عنا نص ساعة تقريبا طريق على ال city، قاعدين. لا لا، بحكي عربي. عم يحكوا مع خالتي بسوريا. أبي مجبور؟ لا لا، بس عيني عم ترمش لحالها. Okay okay، ظلمتك. Okay، so وصلنا على George Street ب Town Hall. خليني اورجيكم. ما بعرف شو في هنيك عاملين. ابي، شو رايك انه اجيت على ال city؟ أنا مسرور جدا جدا، وأنا سعيد جدا جدا، ماني قدران أوصف فرحتي قديش. انا طبعا كثير مبسوطة لانه كثير بحب اجي على ال city وكثير بحب هذا المكان. Okay، هلا عم نقطع. صارت الساعة 3 الظهر. لك السيارة، oh my God، مين سمح له ياخذ سيارتي هاد؟ Guys، هيدا مبنى الملكة فيكتوريا، هو من المباني المعمرة قديما، كتير كتير قديمة. فيه داخله أسواق ومراكز تسوق كتير كتير مرتبة وراقية. وعلى فكرة من أيقونات اللي موجودة بال city هو مبنى الملكة فيكتوريا، وهي تمثال الملكة. رجعنا قررنا نفوت على Queen Victoria Building اسمه. تعالوا نورجيكم. Oh my God، هي من فوق هيك. شوفوا كيف المحلات بتكون جوا. يعني هو كتير قديم، I think، ما بعرف صراحة من أي سنة، بس كتير قديم ومحدثينه، بس ف it's so nice. طبعا كله ماركات. هاي مثلا Jimmy Choo. Yeah, thank you. اجينا نشتري مكرون. شوفوا منظرهم. طبعا نحن اخترنا هاي ال pistachio. Thank you. Cheers. Cheers. Yum. هلا مع التحدي الثالث، شو هو؟ المرحلة الثالثة هو يا اما انا بشتري لتالا، يا اما تالا هي بتشتري لي. يعني انا يا اما بدي هي انا اشتري لها شيء غرض وهي تختاره، او هي تشتري لي غرض انا اختاره. انا اجيت دغري لهون على قدام هذا المحل، محل الميك اب، لانه حسسني قلبي انه رح يطلع انه انت تشتري لي، فجهزت حالي، انا بدي makeup. Okay. هلا رح نسحب، بتوقع انا رح اسحب هلا، وان شاء الله. بدنا نعمل حجره ورقة مقص. ما بدها لا حجره ولا ورقة. امبلا، يلا يلا. حيكون مقص لك اصابيع اذا بتقولي لي انا بدي اسحب. طيب okay، يلا. يلا. اسحب. انا رح اسحب، please. لا تطلع. Okay, choose one. طلعت عايزة يشتري. Oh my God, I'm اشتري لها. يعني انا ما بعرف شو بدي اقول يعني. هاي الورقة الثانية تعالى تشتري، طلع عيسى يشتري، أنا شو دخلني؟ يلا. حظي معناته حلو. نشوف شو بدها تنقي هلا وبدنا نروح نشتري لها. يلا، let's go to مكة. لا تغلي. لا غلي؟ رح احطك على اليوتيوب انك عم تقلي لا تغلي. على فكرة التحدي تحدي، انا بدي اختار شيء ناقصني، يعني Tom Ford ولا YSL، ها، ولا شانيل او ديور مثلا، ولا NARS، ولا كان عبالي جيب ال blush تبع ال YSL ال powder. هاي مبسوط ابي؟ No. ليش؟ No، ما في داعي اقول ليش لانه مبين ليش. Okay، بحس رح اخذ هاي. الناس، شو رايك؟ تبعتي رح تخلص، باخذها؟ ما بعرف، اخذ YSL يعني. تحدي تحدي. طلع فوق. Hello. يا جماعة، يمكن أنا ضيعتها لتالا، ما بعرف وين صارت. على أساس بدي أكمشتها الكاميرا دقيقتين وما عاد عرفت وينها. ليك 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 ليك، لقيتها. Hi، شو؟ ما عاد لقيتك. اخذ Charlotte Tilbury ولا اخذ؟ Up to you, as you like. يلا، كثير صعب الموضوع. ايه، خدي جربي، ايه ما في مشكلة، خدي واحد جربي. Yay، اشتريناها. Thank you ابي. You're welcome. Merci. Anytime. With my pleasure. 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 Okay, so قررنا نطلع بالمترو، رح نروح على Circular Quay، يعني مكان ال Opera House وال Harbour Bridge والبحر وهيك. وهلا وصلنا على Circular Quay. عرفتوا وين يعني قصدي؟ ابي، شايف قديش الخيار تبعي احلى؟ انت كنت بدك تاخذنا على المول، هون احلى ابي. كله نفس الشيء. Guys، شوفوا البحر شو حلو. Okay guys، anyway، so هلا صار وقت التحدي. شو رقمه هالتحدي؟ التحدي الرابع. So هذا التحدي رح يكون مشان الغداء لانه صار وقت الغداء. عندنا خيارين. الخيار الاول هو مطعم لذيذ، وانا بدي اروح على مطعم لذيذ مشان اشوف ريتا وداني، والخيار الثاني هو مطعم ال seafood اللي فاتح جديد، انا حابب روح جرب الاكل تبعه. هات لنشوف شو رح يطلع. مين بده يسحب؟ انت اسحبي. يا. هاتي اعطيني هدول، امسكي المايك، اسحبي. Okay، هاي هيك لنشوف. هاتي لشوف. الغدا بمطعم لذيذ، يعني ما بعرف، ما بعرف شو بدي اقول. يعني ليكو، ديري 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 الكاميرا شوي اذا بتريدي مدام على البحر. انا برايي زدت حالي بالبحر اليوم لانه كل هذا وما بعرف شو بدي اقول. شيء بدها هي يشتري لها، شيء بدها يشتري لها. انا اشتري لها، هي بدها تتغدى بمطعم لذيذ، بدها تروح على مطعم لذيذ. ما بعرف شو بدي اقول. مقهورين. مقهورين، رح افقع طاقة مرارتي، بزقتني الخمير والفطير. وهذا الكلب اللي صار له ساعة عم يعوي ورانا. Sorry, do you mind if I take a video of him? Can I? Hey, it's a girl. لا، رح نرجع نروح على ال station وناخذ قطار على محل ما صفينا السيارة، نرجع ناخذ السيارة ونروح على لذيذ. يا حبيبي شو رح كيف على لذيذ، انه مو حابب روح على لذيذ، حابب روح على مطعم ال seafood الجديد. ما دخلني التحدي تحدي. هلا وصلنا على المطعم. تعبنا على الطريق، انا نمت بالقطار، ما بعرف انتوا نمتوا؟ لا مو. لا، ما عندي بيجامه. هذا هو المطعم. دقيقة. لذيذ Lebanese cuisine. وصلنا جوا المطعم وعملنا ال order، طلبنا. هلا بتشوفوا مصور لكم بس يجي الاكل. Hi guys، انا عم صور بدون ما تكون تالا موجوده. المطعم لذيذ، المكنه. Hi ريتا، Hi ريتا is my best friend. كثير كثير حلو، ناعم، مرتب، اكله نظيف، اسعاره كثير مقبوله. مستر داني طالع break. اخيرا اجى الاكل، تعالوا نورجيكم شو جبنا. كبه نية، هون عنا سمبوسك cheese وحلومي rolls، بطاطا بكزبرة، هذا mix plate يعني مشاوي وقصص، فتوش، وهذا chicken lemon garlic مع رز. انا عم بشرب lemon mint، وابي Sprite، امي Sprite. هذا اطيب شيء ريتا عملت لي اياه مع شيلا. لا خلصنا اكل وطلعنا، طبعا كثير تعبانه. كثير. ابي يعني صراحه ابي عمل انجاز معي اليوم. انا اليوم طلع كل مو طبيعي. هالمشاوير. مو طبيعي هالمشاوير هدول عن مشاوير 6 شهور. So هلا عنا بدنا نعمل activity اللي هو يا اما كارتينج يا اما بولينج. فعنا هون ورقتين، مين بده يختار؟ انا. ليش؟ طيب انت هاتي. خلص اختار. لا، لا، أنا، لا، لا. انا بخلصهم، لا تطلع لا تطلع. لا لا. خلص خلص، هي او هي. هاي bowling، bowling، bowling. ان شاء الله كارتينج يا رب، karting. Oh no. ورجع. No no، مو معقول، no way. حظي اليوم كثير حلو. يعني بس بالفطور انا كان حظي حلو، بس بالفطور. بس بالفطور. Okay يلا خلينا نروح. هلا اول شيء بس بدي احجز، ان شاء الله يكون في حجز، اذا ما في حجز نضطر ناجلها لبكره، بس ان شاء الله يكون في. يلا let's see. وهلا وصلنا على مكان ال karting. I'm so excited. أنا متحمس؟ ايه. Okay، so هذا هو المكان، Extreme Indoor Go Karting Sydney. So هو indoor لانه برد اصلا، فاخترناه يكون indoor، وما لقينا حجز غير بعد 45 دقيقة من هلا، فبدنا ننطر شوي، بس ما كان في حجز لانه فجأة قررنا وبدنا نيجي، بس ما لقينا حجز. Okay guys، مشي الحال، عملنا sign in وهيك، وهلا بدنا ننطر دورنا ليصير. فشوفوا. To it out right now, nah, nah, nah. بتقطع القلب. لا لا والله حلوة، ما حلوة. بتخوف. بس يعني ما بتعرفي شلون بدك تنفدي، هذا يحطك من هون، انت بدك تدوري على الكوع، بدك تنتبهي للكوع، ما في مرايا بالسيارة. خلاص توبه، بنط من الطيارة بلا مظلة بلا باراشوت ولا بطلع بالكارتينج. لا لا والله حلوة. هي حلوة بس مو كتير. لا شوي جد؟ بدها شوية سكر، لا بتقطع القلب والله، انقطع نفسي انا. بس لا لا حلوة، تعاد تعاد. ايه لا عن جد حلوة. بعد شي 10 15 سنة. ادرينالين يعني. ايه. بتحمس. وين ادرينالين؟ okay guys، هلا التحدي اللي بعده. تحدي شو؟ شو تحدي شو؟ خلص، ليش لسه فيها تحدي؟ التحدي الورقة الأولى كف على الخد اليمين، الورقة الثانية كف على الخد اليسار. إيه، روحي انقلعي.